حين يزول الخريف الغابات لا تموت الأوراق جميعا، حين تتساقط الأوراق لا تفنى جميعا، تبقى ذكريات لأوراق لمسناها معا، رأيناها معا، ولأخرى أحببتها أنت. الشاعر اللبناني رامي كنعان يعرف أن في بساطة الأشياء سر للشعر. تفضل أستاذ رامي لنسمع المزيد من شعره. شكرا. مساء الخير. ما أعرف الطابق ملعبي. علامات العمر تدي العوامات، فما حدا يقول عني صغير، لا، في عندي عمر منيح. خلينا نحس انه عم قبل ما بلش سالتني انا اصغر حاضره هون انه بابا رح تقول اسمي؟ رح اقول اسمها واهديها هالامسيه. عمرها 5 سنين. أمان. سأبدأ بومضات. وقت. يقال الوقت كالسيف. بعدما انحنى الزمن بالسيف لقدره، صار الوقت كالسيفون. هوامش على صوت فيروز. وسألتني حين التقينا أين سأقتل ما تبقى من غدي، فهربت من ليلي إليها، وأطل من صمت القنان صوت فيروزة ينبه خوفنا. أمس انتهينا. أمل. غادرت انتظاري. بات الكرسي الفارغ ألفة صديق، والطاولة وطن. تشربني الكؤوس وما تبقى من جميل الذكريات. رواد المقهى بدلوا ما بقي منهم. ليس الطريق كما تركته البارحة. ليس الطريق كما تركته البارحة. أطبقت يدي على أمل كوردة. تفاح. أمس كتبت لك عند ضفاف كأس عيناك كم من لقاء بها. بعد ارتحالك أوقدت ساعة ورد. لست التفاحة التي ترسمين، لأنني ما زلت خارج جنتي. تيه. الليل أكثر من مدى، والعشق يرتشف المسافة. جسدان يلتحفان طاولة وتشربن السلافة. حتى إذا جن اللقاء بليله، تعدو النجوم لليلها، والكأس يمضي تائها يتلو خرافة عشقه تلو. أوراق. حين يزول الخريف الغابات لا تموت الأوراق جميعا، حين تتساقط الأوراق لا تفنى جميعا،
تبقى ذكريات بأوراق لمسناها معا، رأيناها معا، ولأخرى تبقيها أنت. تفاحة امرأة. يمكن هي الزوجة أو المرأة المتخيلة. هلا أنا محظوظ كثير قريبة من الواقع، قصدي الواقع كثير قريب من المتخيل. كثير قريبة من الواقع. عم تلعبني المطرح. تفاحة امرأة، امرأة الصحراء لم تجد تفاحة تستعبد بها سيد القبيلة. يوم جديد، يوم أخرجتني من رأسك وجدتني متروكا لقدر السحاب. أخذت الريح خطى، غادرت غيوم، ألفيت ظلي على الرصيف ملقا في هيئة انتحار. مذاك سرت بلا ضلع رجلا في انتظار الشمس. قلق. لست ملاكا، إذا أحبك. مخطئ. يدك التي أفتقد حين ترحلين لن أخشى على يقظة صباحا، قلقي يكفي.